طراكسات، وكاينين شي اربعة الخدامة ولا ستة هما اللي كاينين اللي خدامين. هادشي نعم سيدي غادي يدي 7 المليار و400. وكواك عباد الله، وكواك. شوفوا هاد النخل، هذه مدينة الخميسات، هذه الخميسات. شو هاد النخله، شوف شحال ديال النخل، شوفوا شحال ديال النخل كارم، لان البلدية ما كتقومش بالعمل ديالها. هاد النخل خصو يتسقى، خصو يتسقى. شوف كي كارم، شوفوا كي كارم، شوفوا الضياع، شوفوا الضياع وشوفوا النهب. زيتو المخير غادي يتحيد، غادي جديد، كلشي باقي يتحيد جديد. جديد كيحيد كلشي يعيطو فيه الماء. شوفوا عباد الله، هاد الجديد هذا يتحيد، واش هذا يتحيد؟ ما محتاجش. شوفوا هاد الشارع هذا شحال غادي، ما محتاجش. الله يجعل البركة، خميسات كافيه. هاد الشارع هذا بخير، هاد الشجر هذا وهاد النخل هذا اللي بالثمن علاش غادي يتحيد؟ علاش غيتحيد؟ الله يبلغ المقصود، الله يحفظك، تبارك الله عليكم. دابا الخميسات محتاجه دابا لهاد مصيبة كحلة. علاش هادشي غيتهرس؟ بروكورات كلشي باقي جديد، كلشي باقي جديد، علاش غادي يتحيدوا؟ ضياع، غير ضياع. شوفوا هاد الجرده، هذه الجرده، هذا المتنفس فين غادي يكونوا الناس يخرجوا وليداتهم يجلسوا. شوفوا الجرده كي دايرة عباد الله، شوفوا الجرده، شوفوا الجرده قدام العمالة. ها العمالة فيها، ها العمالة الخميسات، ها الجرده هذه سميتها قال لك الجرده. واش عمركم شفتوا شي جرده في الدنيا دايرة بحال هكا عباد الله؟ شوفوا قال لك الجرده، شوفوا الجرده، ها ال gazon، ها ال gazon في الخميسات، شفتوه؟ ها هو، هذا هو ال gazon في الخميسات، واحد هذا هو سميتو ال gazon هذا. ها الكراسة علاش كيجلسوا الناس، ها هما، ها هما. شوفوا ودايرين تبارك الله الالعاب فين تيلعبوا الدراري، شوفوا ها. هادو هما الالعاب فين تيلعبوا الدراري الصغار ديال الخميسات، هما ها الطياشه، ها هادي سميتها الطياشه بلا كورده، كيطيش في الهواء. هادي الا بغيتي تطيش في الهواء، هادي هي الطياشه كيلعبوا الدراري. وهادي الزليقه غادي يتزلق الدري، غادي يجي على الحجرة، غادي يجي على الحجرة يتهرس له السلسول. هادي هي الجرة ديال الخميسات. وملي كتهضر تيقول لك لا ما خصهاش تهضر. كيفاش ما نهضرش؟ الا ما هضرتش انا شكون غادي يهضر؟ شكون غادي يهضر عباد الله؟ واش هذه هي التوصية ديال سيدنا الله ينصرو؟ سيدنا وصاكم ديروا هكا؟ هذه هي المعاونه اللي غتعاونوه؟ الله ينعل اللي ما يحشم. شوفوا البلدية اللي كتجي تلوحوا هنايا، لان ما كاينش الرقيب، ما كاينش اللي كيراقب ويقول واش هاد المصيبة كديروا. انا كون كنت هنا والله العلي العظيم تنتشد معاهم يمكن حتى بيدي، لان هاد الشيء راه ما فوق طاقة البشر. وهادي هاد المحل هذا normalement قراو المبادرة الوطنية للتنمية البشرية، مبادرة، ها هي المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. شوفوا هذه المبادرة الوطنية قالت للتنمية البشرية، هذه راه للتنمية الحشريه. ها هي اللعبة اللي كاينه، هي هادي هاي، وال gazon bien sûr، ها هو ال gazon تبارك الله. انا كي قلت لكم ال gazon ها هو، شفت ال gazon، شتي الخضوره تبارك الله. شوف يا حبيبي، شوف. يلا وقولوا لي يا البلديه، يلا قولي يا البلديه، اش كديري يا البلديه؟ اش كديري؟ شوف قمة الوسخ والقمه الويل بحال ما كتحش بان ما كاينش النفحه ديال الغابة ولا ديال حتى ديال التربه، ما كايناش، كلشي كارم كلشي. يلا فين غيخرجوا الناس هنا؟ ها لعبه وحده اللي كاينه، ها هي كتشوفوا فيها مهجوره، لان فين غيلعبوا الدراري؟ فين غيلعبوا هنايا؟ انتم كتشوفوا كلشي. شوف واش هادشي دابا ماشي حشومه وماشي عيب؟ واش ما كتخافوش الله؟ راه حتى واحد ما غيدي معاه شي حاجة عباد الله، راه حتى واحد ما غيدي معاه شي ريال، راه غتخليهم موراك وتزيد. انا غير حاجة وحده اللي كنطلب، حاجة وحده هي المحاسبة لهاد المدينة هادي. وقسما بالله الميزانية اللي كتعطى لهاد المدينة ما غيكون عندنا chômeur واحد، ما غيكون حتى شي شاب عندنا ما خدامش، كلشي غادي يكون خدام. وخص تكون عندنا الجامعة، الجامعة ضرورية في هاد البلاد هادي، لان الناس كتقرا وخصها تخرج برا. علاش ما تبقاش في نفس المدينة؟ لان عندنا اتساع، كاين الاراضي خاوية، علاش ما تبع؟ علاش ما تبع؟ علاش تقدر تبنيه البلدية كاع، تبنيه البلدية والمدخول ديالو دير به حوايج اخرين عاوتاني. علاش؟ وانا الدور ديال العامل بغيت نعرفو فينا هو، الدور ديال العامل فينا هو. الا كان اش غادي نقول لكم، invisible واقيلا، حنا عندنا العامل في خميسات invisible، ما كيتشافش ياك، كيدخل البيرو كيسد عليه حتى كتسالي الوقت كيمشي لدارو. هادشي اللي بان ليا انا، هادشي اللي بان. Normalement بلاصة ديال الصناعة التقليدية، والخميسات مدينة معروفة بالصناعة التقليدية، عندها العيالات حادات وتيخدموا الزرابي وتيخدموا الحنادر وتيخدموا داكشي التقليدي مزيان، والخشب والنقش على الخشب وكلشي. ولكن هانتوما كتشوفوا المحلات مسدودة. واش هذا ماشي ضياع عباد الله؟ ماشي كان هنا خص الناس يكون البيع والشراء نايض، والناس يجيو من المدن الاخرى يشريو من هنايا الزرابي ويشريو الحنادر ويشريو هادشي. ماشي حرام هادشي اللي يكون مسدود بحال هكا؟ الناس كتضيع، ما عندها ما تبيع ولا تشري حتى حاجة ما كاينه. شوفوا واش ماشي حرام هادشي؟ السلعة غير كتغمل هنايا، فين هو اللي غادي يشري السلعة؟ لان الناس ما قايماش بالدور ديالها، حتى واحد ما خارج يدير الخدمة ديالو. الصناعة التقليدية عباد الله، الصناعة التقليدية الزربيه محبوبه في العالم، الحنديره محبوبه في العالم، ها هما كلشي الخير موجود، واللي غادي يحرك هادشي ما كاينش، ما كاينش. المحلات كلها مسدودة، شوفوا المحلات كلشي ساد، كلشي ساد. ونقول عاوتاني لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ولكن انا كنطلبك يا صاحب الجلاله، الله ينصرك ويخليك لنا تاج فوق ريوسنا. الا ما زير هاد الناس هادو هنا، زيرهم، راه غتلقاهم سارقين العجب باش غادي تدير الخميسات وفوق الخميسات لديك الجيل. تحاسب معاهم نعم سيدي، تحاسب معاهم، شوف شنو عندهم، راه غادي تخلع، راه غتخلع الا عرفتي شنو عندهم الممتلكات وشنو عندهم، راه غتخلع. هادشي راه ماشي معقول، ماشي معقول. واحد كياكل وينفخ كرشو، واحد مسكين ما لاقيش حتى دغمه ديال الخبز ياكلها. واش هادشي معقول؟ هادشي راه ماشي هو هذاك، هادشي راه ماشي هو هذاك، وما يمكنش يبقى هو هذاك. اما سيدي حنا مستعدين نعاونوك نعم سيدي، نعاونوك بكلشي. الشعب ديالك تيبغيك وباغي يعاونك بكلشي.